مرحبا، معكم معتز بجاكي. كنت وعدكم ببرنامج تعليمي تثقيفي تدريبي يكون نواة للأشخاص المهتمين بالتدريب والتعليم، إن كانت من جهة الشخصية وإن كانت من الجهة المهنية. بدي أتشكر الجميع اللي شاركوني آراءهم وأفكارهم عبر جميع مواقع التواصل الاجتماعي، واللي اتصل فيني بشكل شخصي لحتى يبدي آراءه واهتمامه وتشجيع. ما بدي أنسى أستاذي ومعلمي والموجه الشخصي اللي عم بيكون دائما الداعم الأول بمسيرتي المهنية والعلمية، الدكتور خالد كمال الدين، اللي عم بيوجهني بالنصائح والإرشادات لحتى نتميز من يوم ليوم ومن نطلع من درجة لدرجة. فشكرا جزيلا دكتور خالد. بداية كان لابد من اختيار عنوان للبرنامج، وهالعنوان يكون شيق ومميز. بعد التفكير والاستشارة وآراء بعض الأصحاب قررنا نعتمد عنوان بسيط لطيف، واللي هو ارتقي فالقاع مزدحم. لأنه للوصول للقمة والتنافس لابد من التميز والارتقاء للأعلى، لابد من تطوير الشخصية والمهنية وتغير بحياتك. بدك تضل مثلك مثل غيرك مثل عموم الناس، فيك تبقى، بس حتضل محلك ولا حتوصل ولا حتتطور. فعلى هالأساس أنت لازم ترتقي لحتى تطلع وتوصل للقمة. وبالمناسبة القمة تساعى الجميع، ما تفكر إنه القمة إنه شخص واحد بيقف عليها، لا، القمة تساعى الجميع. القاع هو المزدحم، القاع هو اللي كل الناس موجودة فيه. ما تفكر القمة هي عبارة عن مكان لشخص واحد فقط، أبدا. المميزين كتار، العالميين كتار، الناجحين كتار، فيك ترجع آلاف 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 من الناجحين موجودين. فعلى هالأساس أنت مدعو للتطور والتقدم والتميز والتغيير بحياتك، تغيير بشخصيتك، وإن شاء الله حتلاقي فرق بحياتك المهنية والعلمية والعملية، وحتتميز عن غيرك وتكون نواة لمناصب أعلى، لمراكز أعلى، لحياة أفضل، لعلاقات أفضل. وإن شاء الله تابعنا بتوصل للي بدك إياه. بالنسبة للمواضيع المطروحة ما حكتير نفوت بفلسفة الأمور، لا، حنعتمد التجارب الشخصية البسيطة اللطيفة. لابد من تعريف لنثبت الأفكار، بس تعريف بسيطة، ما حنتطرق كتير لهذا الموضوع. الكتب موجودة، المكتبات ضخمة جدا. أنا بنصح الجميع بقراءة أي شيء بموضوعنا اللي نحن عم نحكي فيه بأي حلقة. روح اتعمق، خلي معارفك تزيد، خلي خبراتك تزيد، خليك تثقل بهيدي المعارف والمهارات. بس نحن حنعتمد الاسلوب الشيق اللطيف الظريف، اللي هو حيكون مثل كأنه الواحد ببيته عم بيحكي مع صديقه، لحتى نوصل للي بدنا اياه بفكرة بسيطة بوقت قصير، ونتناقل هيدي الخبرات. انت حتاخد بعض الاسرار بكل حلقة، وانت عليك تكمل، عليك تتطور، عليك تبحث، عليك تقرأ. وكمان رح ناخد بعض المداخلات ان كان عبر الصوت او الصورة حسب ترتيب اللوجستي بأي بلد نحن عم نصور فيه. فهالأساس رح تستفيدوا كتير، ما بس مني أنا، من بعض الخبراء اللي حيشكلوا جزء كتير كبير من هيدي الحلقات، ويكونوا لهم دور بتفعيل الحلقات وزيادة المعارف وزيادة الخبرات عند المشاهدين. اليوم رح نعرض الحلقة الأولى، واللي هي بعنوان أسرار التفكير الإيجابي. كان لابد من البداية من التركيز على نقطة الإيجابية بالتفكير والتعامل مع مختلف الظروف والسيناريوهات والعقبات، لحتى نقدر نكمل الحلقات مع بعض. لأنه إذا أنت شخص سلبي ومتشائم، فالسلبية والتشاؤم رح تعمل حاجز فولاذي بينك وبين الأفكار المطروحة، وهالشيء حيخليك ما حتستفاد منها. فأنت مدعو للإيجابية، ومدعو لصفاء الذهن، ومدعو لتفتيح العقل لحتى تستقبل كم هائل من المعلومات الإيجابية لحتى تقدر تغير وتطور حياتك، وإلا رح تبقى محل ما أنت وما حتستفاد للأسف. نحن بحياتنا كتير سلبيين، وسلبيين بنسبة عالية جدا، وهالشيء الكل بيلمسه بمحيطه وبحياته وبمجتمعه. خلينا نعطي مثال بسيط. لما تنزل على سيارتك ورايح الصبح على شغلك، جربت تشوف شكلك بالمراية انت عم تسوق كيف عامل؟ طيب لو واحد مارق من حدك بالسيارة مبتسم أو عم بيضحك، شو حتقول عنه؟ حتقول عنه يا حرام مريض الله يشفيه، أو حتقول عنه مروق ما في شيء وراه. خلونا نعمل تجربة بكرة الصبح. اللي رايح على شغله لما تشغل السيارة بلش ابتسم، بلش ابتسم لحديت ما توصل على شغلك. وخلينا نكرر الموضوع 30 يوم. يقال أن العادة بدها 21 يوم لتصير تلقائية. نحن حنعطي الموضوع شهر، وخلينا نشوف هيدا التغيير شو أثر على حياتنا. بشوفكم بعد شهر بهيدي العادة إن شاء الله. المشكلة الموجودة عنا هي بفهم الأمور. يعني لو صار معك مشكلة وقعد بمصيبة وصرت سلبي وصرت عدائي وتكره كل اللي حواليك، تكره عائلتك وتكره أصدقائك وتكره صاحب المشكلة، حتغير شيء؟ أكيد لا. ولا حتعطي نفسك الفرصة للتفكير بالبدائل والحلول واختيار الأفضل لهيدا الموضوع. بالمقابل لو فكرت بالموضوع بإيجابية، رح تعطي نفسك المساحة للتفكير بالحلول والبدائل واختيار الأفضل بشكل أسرع وتكلفة وجهد أقل.
واكتساب الخبرة بالمستقبل لتتعامل مع نفس الموضوع وتختار له الحل الأفضل. أما إذا ضليتك مركز على المشكلة كمشكلة رح تزيد من احتمالية الخسائر عندك، ورح يتفاقم الموضوع ما حيوقف عنده. فأنت مدعو للإيجابية بأي مشكلة تتعرض لها. طيب بعد هيدا المقدمة اللي قلناها، شو رأيكم نعطي تعريف بسيط للتفكير الإيجابي ومش من الكتب؟ مع أنه الكتب مليئة بالتعاريف المميزة والإيجابية، والكل مدعو لحتى يقرأ ويتعمق بالموضوع، وممكن أنت تختار العنوان والتعريف المناسب لك. منك ملزم بكل شيء أنا بقول لك إياه من تعريف وتفاصيل، أنت بتاخد اللي بتلاقيه مناسب لنفسك. فأنا بلاقي كتعريف بسيط للتفكير الإيجابي هو تفاؤل العقل في الشدائد للتفكير بالحلول المقترحة واكتساب خبرة التعامل معها في المستقبل. يعني وقت يجيك مشكلة وقف لي ثواني وقول الحمد لله، وبلش فكر بالموضوع بإيجابية. قول لنفسك أنا كيف بدي حل هيدي المشكلة، ركز على الحلول والبدائل بدل ما تركز على المشكلة ذات نفسها، لأنه ما حتقدر تغير فيها. على القليلة خلي هيدا الموضوع بعقلك. لو بدا عليك آثار العصبية وآثار السلبية وآثار الانهيار ببعض المطارح، حتلاقي نفسك شوي شوي بلشت ترتاح، وعقلك اللي هو عم يفكر بإيجابية بلش يعطي الأوامر لكافة أعضاء الجسم لحتى يتعاطوا مع هذا الموضوع بإيجابية، وشوي شوي رح تعتاد الموضوع ويصير تلقائي بدون التفكير فيه حتى. واستكمالا لهذا الموضوع، أنا حبيت أخذ مداخلة من طرابلس لبنان مع المدرب الدولي وخبير البرمجة اللغوية العصبية الأستاذ طلال الصغير ليحكي لنا أكثر عن دور البرمجة اللغوية العصبية في تعزيز التفكير الإيجابي. يعطيك العافية أستاذ معتز، يسعد أوقاتك ويسعد أوقات مستمعينك ومشاهدينك. موضوع التفكير الإيجابي موضوع جدا مهم، لأنه ما في شك هو موضوع بيمس كل شخص منا بحياته الواقعية والعملية، وهو ممكن يكون سبب من أسباب نجاحه بالحياة وسعادته بالحياة، أو على العكس تماما ممكن يكون هو سبب من أسباب تعاسته ومشاكله بالحياة. التفكير الإيجابي خلينا نرجع لجذوره، هو شكل من أشكال التأثيرات البرمجة بحياتنا. كل واحد منا بحياته من ولادته يتعرض لمجموعة من البرمجيات اللي هي بتبلش مع برمجة أهله وأسرته ومجتمعه وبيئته اللي هو عايش فيها. بالتالي بتتوسع الدائرة لترجع تبرمجة من المدرسة ومن الحلقة الواسعة اللي بيشكلها من تعارفه على المدرسين وعلى أصدقاء وعلى ظروف حياة وغير هيك، لحتى ما يصير نفسه هو الشخص مبرمج لذاته. من هالبرمجيات بتتكون، ما في شك بتتكون عنا قناعات، لكل واحد منا قناعات وقيم ومبادئ بيحملها، بتحدد هيدي القناعات والمبادئ والأفكار اللي عم يحملها بتشكل هوية عنده، حتى يصير هويته وصفة تفكيره بصير في عنده ما يسمى بالتفكير الإيجابي أو التفكير السلبي. هيدا اللي اهتمت فيه ما يسمى ببرنامج البرمجة اللغوية العصبية، يلي حطت مجموعة من القواعد أو المبادئ يلي المعتقد فيها أو اللي هو متمثلة ممكن ينتج عنه تفكير إيجابي بتسبب له برمجة إيجابية أو برمجة سلبية. من بعض القواعد اللي بتخلينا نشوف الفرق ما بين الشخص الإيجابي والشخص السلبي، وهي مثال مبدأ عند في البرمجة اللغوية العصبية اسمه ليس هناك فشل بل خبرات وتجارب. لما باخد هيدي القاعدة كمبدأ من مبادئ التفكير وبنطلق فيها، الشخص الإيجابي هو اللي بيرفع هذا الشعار معه بسلوكياته وتصرفاته اليومية وحياته أو علاقاته مع الأشخاص وتواصله أثناء التواصل، أو مع نفسه أثناء تواصله مع نفسه مع ذاته. فلما بيرفع شعار أنه ما في شيء بحياتي اسمه فشل، كل سلوك بعمله وما بوصل فيه للنتيجة اللي أنا بدي إياها، لا يعني هذا أنه هو فشل.
لا، هذا يعني انه انا اكتسبت خبرة من وراء تصرف او عمل، مشيت بخطوات معينة ما وصلني للهدف اللي انا بدي اياه. فانا اكتسبت خبرة انه هيك الخطوات ما بتوصل لهيك نتيجة. هذا الشخص الإيجابي بيفكر عكسه تماما. بيفكر الإنسان اللي هو مبرمج تفكير ببرمجة سلبية، لما يخوض تجربة وما يوصل فيها للنتيجة اللي هو بده إياها، فمباشرة بيرجع لنفسه، بيوصف نفسه بأفظع الأوصاف، وبيفوت بدائرة ما يسمى بجلد الذات، وبصير بيقول عن نفسه أنا فاشل، وأنا ما عندي تجارب إيجابية. فبالتالي بيروح بينعزل عن المحيط الإيجابي، وبتصرف سلوكيات مع نفسه أو مع غيره سلوكيات سلبية. ومن هذا المنطلق خليني أقول القاعدة اللي هي مشهورة، الحكم على الشيء فرع عن تصوره. يعني أنا اللي بدي أحكم على أي شيء بناء على تصوري. فأنا لما تصورت بدي أفترض وقسيتني على القاعدة أو المبدأ الأول اللي هو بالبرمجة اللغوية العصبية، اللي هو ليس هناك فشل بل خبرات وتجارب. هذا شيء بسيط من هذا البرنامج، يلي ممكن الشخص يدخل دورة ويعيد برمجة نفسه لحتى يتواصل مع ذاته ومع الآخرين بطريقة إيجابية. أنا بدي أشكرك أستاذ معتز، وأشكر لكل المستمعين أنه أتحت لي هالفرصة أنه وجه رسالة حلوة للمستمعين والمشاهدين. وهذا ما في شك يعني بيفتح لنا أفق جديد، عمل منتج ورائع. يعطيك العافية. لولا الوقت انه هو قليل، لا بتعرف هذا الامر بياخد اوقات كثيرة، ساعات وساعات. وان شاء الله بنلاقيكم بحلقات جاية، والله يعطيك العافية. شكرا جزيلا أستاذ طلال على هذه المداخلة المميزة والمفيدة. وبنصح أنا الجميع بحضور دورات البرمجة اللغوية العصبية مع خبير البرمجة اللغوية العصبية الأستاذ طلال الصغير، لأنه من المميزين المبدعين في هذا المجال. بتمنى ما تكونوا تعبتوا لهلأ. خلونا ناخذ بعض أسرار التفكير الإيجابي لحتى نشوف الآليات اللي ممكن نتعاطى معها لحتى نزيد من موضوع التفكير الإيجابي عند كل شخص منا. أولا، ابتعد عن المتشائمين والسلبيين. إذا طلعت حواليك كم شخص عندك بيشجعك على الزواج، بيشجعك على الدراسة، بيشجعك على أنك تفتح مشروع جديد، بيشجعك على أنك تقرأ كتاب جديد، رح تلاقي 95% من الأصدقاء والأصحاب والناس حواليك سلبيين، رح ينسفوا الفكرة تبعتك، رح ينتقدوك، رح يجعلوا من فكرتك المبدعة فكرة سلبية من سابع المستحيلات أنك تحققها أو توصل للمرحلة اللي أنت شايف نفسك فيها. بس بدي إياك تعرف شغلة، ما حدا غيرك رح يتزوج، ما حدا غيرك رح يكمل دراسة، ما حدا غيرك رح يتطور، ما حدا غيرك رح يقرأ كتاب جديد. المشروع اللي حتفتحه لإلك وحدك، ونتائج هيدول كلهم رح تنعكس عليك وحدك. فبدي إياك تعرف إنه القرار بيعود إلك وحدك. استشير واستخير، بس أنت اللي قرر. لأنه الناس بطبعها سلبية، منظرة، متشائمة، وخبراء بموضوع التشاؤم والسلبية والانتقاد. رح تلاقيهم منافسين بدرجة أولى. ما تجرب تنافسهم بالموضوع لأنهم أخذوها خبرة بالسنين. المرض تفشى بكل جسمهم، ندعي الله يشفيهم، وانت انتبه ما تنعدى لأنه المرض بيعدي. تاني سر من أسرار التفكير الإيجابي، صاحب المتفائلين والناجحين. النجاح بيعدي مثل المرض السلبية والتشاؤم. عود نفسك على مصاحبة المتفائلين والناجحين، واللي عندهم إنجازات، واللي عندهم أهداف عم بيحاولوا يحققوها ويسعوا لها. عود نفسك إنك تحضر محاضرات تطويرية، محاضرات تعليمية. عود نفسك إنك تسمع للمحفزين العالميين. اسمع للدكتور إبراهيم الفقي رحمه الله، اسمع لتوني روبنز، اسمع لليس براون، اسمع لزيغ زيغلر، اسمع لبراين تريسي، اسمع لروبرت كيوساكي، اسمع لروبن شارما. كلهم هيدول محفزين عالميين وعندهم قصص نجاح رهيبة. تابعهم واقرأ بقصص النجاح. مثل ما قلنا، حاول تشيل الاستراتيجيات والآليات اللي خلت هالناس توصل لهيدي المرحلة. خلي محيطك وحياتك نجاح بنجاح. حاول تنشر هيدي الثقافة بجامعتك، بشركتك، ببيتك، بمحيطك. خليك هالي من التفاؤل، خليك هالي من النجاح وين ما كنت تكون. ثالث سر من أسرار التفكير الإيجابي، لا تحقق أحلام حدا على حساب أحلامك. نسبة كبيرة من الناس حققوا أحلام غيرهم على حساب أحلامهم.
لما كنت بدك تدخل الجامعة كم شخص بلش يعطيك رأيه؟ بنصحك تدخل هندسة، بنصحك تدخل إدارة أعمال، بنصحك تدخل طب. بلش يختار لك التخصص هو بذات نفسه. أو أهلك لما كنت صغير قالوا محمد لازم يطلع دكتور، خالد لازم يطلع طيار، آية لازم تطلع مدرسة. بلشوا يحققوا أحلامهم بأولادهم. بنصحك تختار التخصص، تختار المهنة، وتختار حياتك وحدك. حقق أحلامك أنت وحدك بس، ما تسأل عن حدا. استشير، نرجع بنحكي واستخير، ما اختلفنا، بس خليك بأحلامك أنت وحدك بس. خليك أنت راضي عن ذاتك وراضي عن نفسك، لأنه مثل ما قلنا النتائج رح ترجع عليك أنت وحدك بس. رابع سر من أسرار التفكير الإيجابي: ضع أهدافك واسعى لتحقيقها. خليك صاحب أهداف، ما تخلي حياتك فوضوية، ما تعيش كل يوم بيوم وتنتظر مفاجآت. حدد أهدافك، حدد الخطوات لتحقيق هذه الأهداف، حاسب نفسك، راقب أدائك، خلي عندك خطة استراتيجية شخصية لحياتك وتكون مكتوبة لتقدر تراجعها دائما. خلي عندك رؤية، خلي عندك رسالة، خليك صاحب خريطة بهذه الحياة، ما تمشي بدون خريطة. صاحب الأهداف دائما بيسعى للأفضل، دائما بيحاول ينافس الأفضل ليصير أحسن منهم، ما بس ليكون مثلهم. لأنه إذا ما عندك أهداف رح تكون أداة لتحقيق أهداف الآخرين. فصاحب الأهداف صاحب همة، صاحب نشاط، صاحب عمل. صاحب الأهداف إنسان ذو قيمة، صاحب الأهداف إنسان حي. الله خلقك وكرمك لتترك أثر بهيدي الحياة، ما بس لتاكل وتشرب وتنام وتضيع وقت. أنت تستحق تكون ضمن المميزين. خامس سر من أسرار التفكير الإيجابي: آمن بنفسك. دائما مهما عملت عمل كبير أو صغير خليك مآمن بنفسك، وخليك مآمن إنك تقدر تعمل عمل مهما يكون. الإيمان بالنفس بيعطي طاقة، بيعطي عزيمة، بيعطي رضا. ما تتواضع تواضع مزيف، اعرف قدراتك واعرف إمكانياتك وخبراتك. خليك دائما أنت محفز ذاتيا، ما تنتظر ثناء من حدا، ولا تنتظر شكر من حدا، ولا تنتظر مردود من حدا. حدث نفسك دائما انك تستحق الافضل. حدث نفسك دائما انه انا عندي خبرات، عندي امكانيات، عندي قدرات. جربت شي مرة تعتمد التحفيز الذاتي اللي هو اروع انواع التحفيز؟ جربت شي مرة لما انهيت مشروع معين انك تروح تعزم نفسك على كافي بمحل انت بتحب تروح عليه؟ جربت شي مرة خلصت شهادة جامعية ولا خلصت مشروع كبير انك تكافئ نفسك بسفر على دولة معينة ضمن الامكانيات طبعا، واعتبرته من نوع من التحفيز الذاتي؟ جربت تحفز نفسك انك تشتري ساعة مثلا لألك لانك حققت انجاز معين؟ اسمع هيدي النصيحة: تابع التحفيز الذاتي، ما تنتظر حدا يحفزك، خليك انت محفز ذاتيا ولحتلاقي نفسك بطاقة ايجابية رهيبة. هيدي كانت أول حلقة، بتمنى تكون عجبتكم، وإن شاء الله رح نشتغل على تطوير الحلقات أكثر وأكثر وتطوير المحتوى بالحلقات الجاية. بس ما توقفوا هون، اقرأوا وابحثوا وتعلموا بالتفكير الإيجابي. خلي حياتنا النفسية صحية، لأنه دائما نستحق الأفضل. شوفكم الأسبوع الجاي موضوع جديد بحلقة جديدة. انتظروني، في أمان الله.